في لعبة الكورة في لعيبة بتسيب بصمة برجليها، في لعيبة بتسيب بصمة في روح الفريق، وداني ألفيش بقى كان الاتنين مع بعض، اللعيب اللي مفيش حد شافه زعلان، بس برغم ضحكته اللي ما بتفرقوش كان مقاتل جوه الملعب، بيجري كأنه لسه بيحلم يثبت نفسه، حتى بعد ما كسب كل حاجة. بدأ مشواره في البرازيل، ومنها راح إشبيلية في الدوري الإسباني، ومن هناك كانت البداية الحقيقية. الراجل ده بقى من أهم الأظهرة في أوروبا، وبيقدم مستوى يخلي أي فريق يتمناه، وفعلا في 2008 برشلونة قال له تعالى كمل قصتك هنا، ومن أول لمسة ليه في الكامب نو الجمهور حس ده مش مجرد صفقه عاديه، ده طاقه جديده دخلت الفريق. تخيل بقى ان الراجل ده جه في نفس الوقت اللي بيب جوارديولا بدا فيه مشروعه تاريخي، وكأن القدر كان بيرتب توليفه مثاليه. ألفيش كان الظهير اللي مش بس بيدافع، كان بيهاجم وبيصنع وبيضحك كمان، وبيخلي كل اللي حواليه يلعبوا بحريه. في جمله مشهوره جوارديولا قالها زمان، من غير داني ألفيش ميسي ما كانش هيبقى نفس اللاعب، وده حقيقي 100%. الراجل ده كان بيعمل ثنائيه مع ميسي يخلي اي دفاع ينهار، الواحد فيهم فاهم الثاني من غير ما يبص. ألفيش ما كانش بيكتفي بالدور اللي مكتوب له، هو ظهير بس كان بيتحول لصانع العاب وجناح وحتى نص ملعب، تحسه في كل مكان، وده مش صدفه، ده لانه عنده ذكاء كروي مش طبيعي، بس اللي خلاه مختلف فعلا عن اي حد هي روحه في الملعب. ألفيش كان بيلعب كمتعه، بيضحك ويضحك زمايله والجمهور، حتى في الماتشات الكبيره كان بيخلي الجو اخف والضغوطات تقل من على اللعيبه، وكانك بيتفرج على واحد بيلعب في الشارع مش دوري الابطال. الراجل ده كسب مع برشلونه كل حاجه تقريبا، كميه بطولات خليك تتوه وانت بتعد، لكن الاهم انه كان نموذج للثقه. كل ما الفريق يقع هو اللي كان بيرفع المعنويات، كل ما ميسي يتعب هو اللي كان بيهزر معاه، كل ما كان بيحصل ضغط تلاقيه اول واحد في التدريبات كان بيضحك. سنه 2016 لما مشي من برشلونه الكل حس ان في حاجه اتسحبت من الفريق، مش بس الظهير لكن بهجه، وبالرغم انه رجع بعد كده في فتره قصيره مع تشافي سنه 2021 كان واضح ان الزمن اتغير، بس الضحكه زي ما هي. وبالرغم عن كل حاجه حصلت في حياته الا ان محدش ممكن ينكر انه ساب بصمه مش ممكن تكرر، وان داني ألفيش مش مجرد لاعب، ده حاله فرح واصرار وابداع، حاله علمت جيل كامل ان الكوره مش بس مجهود واحتراف، دي كمان حب ومتعه وطاقه. داني ألفيش علمنا انك ممكن تكون بجد في قمه بس من غير ما تفقد روح طفل اللي جواك، كان بيضحك وهو بيكسب وكان بيضحك وهو بيخسر، لانه كان عارف ان كوره مش بس شغل، دي طريقه حياه. لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب في القناه، واستناني في الحلقه الجايه عشان هنتكلم عن مسمار نص الملعب سيرجيو بوسكيتس.